نداء للآباء. يلاه دابا ما كاملاش عليها واحد الساعة وربع ديال المكانة، شابة من إحدى المدن ديال المغرب، ما كنعرفش الحساب في هادشي ديال نمرة التليفون، كيعيط لك المرات شي واحد من شي قنت ما كتعرف كاع نمرتك كيفاش درت توصلات تما. قالت لك اودي واش انا عندي الابوين ديالي تيمنعوني ملي ساقوا لي الاخبار، انا ملي سمعت ديك ملي ساقوا لي الاخبار ركباتني الخلعه، حيت وليت كنسمع المصايبه هاد الايامات هادي الله يغفر ليهم. قالت لي راه ساقوا لي الاخبار ان تنمشي نحضر المجالس ديال حفظ القران الكريم في المسجد، وتسجلت في واحد المعهد كتمشي ليه تقريبا السبت صباحا واحد ساعتين المكانه من اجل اتقان تلاوتها مع الاخوات. قالت لك والديها ملي ساقوا لها الاخبار تدير هذا الشيء منعوها، وقول لها ما تبقايش تمشي. شكون هما دوك البنات اللي كتمشي معاهم؟ ملي وراتهم هذوك البنات اللي كيمشي معاهم هادو دوك المحجبات والمرقبات وداك الشيء، لا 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 ما تبقايش تمشي معاهم، ما تبقايش تمشي معاهم، ما تبقايش تمشي معاهم، يدوك لشي مصيبه كحله ويديروا لك شي كذا وكذا الى اخره. هادو اباء ديالنا حنا اللي كنتسناو منهم انه غادي يربيو لينا العفاف بناتنا. هاد الابوين هادو كنقول لهم الا شفتوا بنتكم مع شي بنات، الله يصلح حال الجميع، لكن الا شفتوها مع شي بنات سافرات ومجمعات في القهوه وتيتبادلوا الضحك مع الدراري، واش غتمنعوها؟ ولا غتقولوا مزيان راه من جيلهم وخليها نيت باش تدبر على راجل باش تتزوج؟ لا الحاجه، في القهاوي غادا تدبر على واحد غيمسح فيها يديه ورجليه، نهار غيبغي يتزوج غايقول لمو شوفي لي شي وحده نتزوج بها، وغتبقى عندك بنت فيها 3 ولا 4 ديال عباد الله مسحوا فيها يديهم ورجليهم، تسنى لما تقد فيها من بعد. لقيتي ابو الحاج ولا امي الحاجه لقيتي بنتك تترتاد وتعتاد المجالس ديال الذكر وديال القران الكريم، احنا نقولوا مثلا خفتي لك كان داك الشيء داخل بيت وما عرفتيش واش كاين شي توجه عند دوك الناس او لا عندهم خلفيه ولا كذا، انا كنقول لك هذا مسجد بيت الله عز وجل، مأوى الفارين، مأوى الضالين، مأوى الحائرين، مأوى التائهين، مأوى التائبين، مأوى من لا يجد ملاذا بين الناس إلا عند الله عز وجل. وبنتك حملها قلبها مفعم بالإيمان، هكذا نحسبها ولا نزكيها على الله، وحملها قلبها المفعم بالإيمان إلى بيت الله عز وجل، حيث بين لنا الله سبحانه وتعالى أن في بيوته هنا يوزع النور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. وهي كتجمع مع ناس قال فيهم الله عز وجل يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، اللي جمعهم يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا والله يرزق من يشاء بغير حساب. ها بنتك فين تتمشي الحاج؟ ما عاد تمشي تتقن فيه القرآن الكريم، إلا كملت الحفظ ديال القرآن الكريم راه غدا يوم القيامة غادي يجيبوك انت ومرتك وغادي يوقفوكم وغيبداو يلبسوا فيكم حلة الكرامة، بدا تسمع يا ربي زيده تاج الكرامة، يا ربي كذا اعطيه هذا الشيء كله. لاش؟ غايقول لي يا ربي هذا الخير منين جانا؟ غايقول لهم بأخذ ولدكم القرآن، حيث وقفتوا مع ولدكم ومع بنتكم حتى حفظ القرآن الكريم. هذا جزاء الأبوين أن وقف وقفة صحيحة حتى يحفظ ابنهما وابنتهما القرآن، فما بالكما بجزاء الذي حفظ القرآن؟ يؤتى بصاحب القرآن يوم القيامة فيقال له اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وهذا اللي حافظ القرآن كله منزلته في أعلى الجنة. ولكن انت تتحب لولدك هذا الخير، راه أبشر، عندك الحديث المرء مع من أحب، فإلا ولدك في أعلى الجنة راه غيهزك أنت بالسنسور الرباني الإيماني غادي يطلعك عنه. المرء مع من أحب، وأنت تقف حجر عثرة في طريق تعلم ابنتك الخير. احنا ولينا مضاربين غير مع اولادنا الذكور اللي اصلا ما تيخرجوا بزاف للزنقه ويمشيوا ويقراوا ويرجعوا، خصو يخرج يخدم الى اخره، ولينا مضاربين مع الذكور يحافظوا على الصلاه ويرجعوا شويه للقران. وانت لقيتي بنتك اللي هي انثى وسط هذا الزخم من الفتن والامواج المتلاطمه من الفتن التي والله لا يأمن العبد على نفسه وعلى قلبه إن أمسى مؤمنا أن يصبح مؤمنا.
لا يضمنه ولا يأمنه. ولقيتي بنتك تمشي لهذا الخير هذا ومع ذلك واقف عليها، لا ما نديريش، لا ما تمشيش، لا كذا الى اخره. اتقوا الله، اتقوا الله في اولادكم يرحمكم الله. لما وقفناش على وليداتنا مازال بقى جاينا ان شاء الله تعالى وقفه اخرى. يصبر يا بلاتي مازال ان شاء الله طول الله العمر ورجع لكم هذه المره، غادي نرجع لك العرش ديال الزيتون غنديرها معكم ان شاء الله تعالى. بالله يصبر ما انا نبقى نتخاصم معكم ونتحول انا كاع من هذا الدرب هذا ان شاء الله تعالى. غنوقف لكم بشي عصا ديال الزيتون تما اللي داخل عندي للدرس. اما الجامع ديال سيدي ربي نهار تكون جاي داخل عندي هنا للدرس وعندك ولادك وما تجيبوش معاك، غنتفاهم معاك هذا الباب. وانا قلتها لكم، انا ما كندويش على دوك الطرانقلوات اللي كبروا لك الله يصلحهم الله يتقبل، انا كندوي على دوك اللي باقيين تحت الاماره ديالك. عمروا لنا الجامع بالدراري الصغار يرحم والديكم، واللي دار لك في ولدك صيفطوا ليا. واش عباد الله الدراري ولادنا تيديروا 16 17 عام عاد نبداو نتجاراو من وراهم، راه في الصال الجو راه كيفتح الجوانات، راه جالس كيتقرقب، راه تابع الدريات. مشى الدري ادعي معاه ديك الساعه وبلاتي احسن، وحرش عليه شي صاحبه كيتقى الله ولا شي خالو عزيز عليه يحاول شي شويه كيفاش يردوه. الدري نقولها لك من هنا شمتو قبل ما يشمتك. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.